ملاحظات عامة وقراءة من فوق أكثر ما هو الدخول في التفاصيل، أن المغرب يتغير رغم كل شيء. نعطيكم نموذج. أول انتخابات وقعت في المغرب هي انتخابات المهنية في 8 مايو، ما تقدم فيها ولا امرأة. كانت انتخابات المحلية في 29 ماي 1960 تقدمت 14 مرأة ولا امرأة نجحت. في انتخابات تشريعية أول انتخابات 63 تقدمت امرأة واحدة ما زالت على قيد الحياة ما نجحتش. ولكن كاين واحد النوع ديال التطور داخل المجتمع، والآن وصلنا لواحد مفترق الطرق نظرا لتموقع المغرب قرب سواء سياسيا أو ايديولوجيا أو قيميا أو أشياء أخرى بين توجهين، توجه بين مزدوجتين محافظ وتوجه ليبرالي. أريد أن يكون هذان التوجهان منعكسين في السياسي. فلمواجهة البي جي دي كان لا بد من واجهة سياسية قد نقول عنها حداثية أو أشياء أخرى. لماذا نجح البي جي دي في هذه الانتخابات؟ ليس لمستوى أعتقد أنا القيادة، ليس لمستوى الخطاب الذي يتداوله البي جي دي أو نظرا للآليات التنظيمية والبرنامج الانتخابي وأشياء أخرى، بقدر أنه منذ 2011 بعد ما يسمى بالربيع العربي أن كان هناك توجه داخل أصحاب أو مهندسي القرار في هذا البلد. كان هناك توجه يريد بين مزدوجتين بالدارجة يأكل التومة فم البي جي دي من خلال دفعوا لهذا الشيء ديال صندوق المقاصة وقلنا الزيادات وصندوق التقاعد وأشياء أخرى. وكاين توجه آخر الذي يقول يجب مواجهة هذا التيار أو الحزب لأنه قد يزاحم مشروعية داخل النظام السياسي القائم الآن. فإذا نحن مسألة كل ما تدور حول المرأة تيجي في إطار هذا التطور ديال المجتمع. قد نتقدم بطيئا ونتقدم بطيئا، ولكن كاين هناك نقاش. كلام الأخوات صادق وراه متكامل جدا. ما يطرح داخل الاتحاد الاشتراكي يطرح داخل البي جي دي، لأن سؤال المرأة كما قلت هو سؤال الرجل، وعلاقة ما يجري من ناحية القيمة، لأننا ما يمكنش نغيروا القيم ديال الناس نظرا لأنه عنده بطاقة سياسية. تدخل في وسط العائلة الواحدة، في المدرسة، في العمل، في الشارع. وهادشي ماشي غير عندنا حنا في المغرب، عندنا حتى في أوروبا لما تكون مرأة بيلوت في تاع دو فورماسيون ديالها تنشوفوا القدرات مش تتشكى كثير من رؤية الرجل للمرأة البيلوت. هذه أشياء ما خصهاش تدخلنا. الأساس هو أن يكون هناك رؤية إيجابية للمستقبل، أن نتقدم. والأساس في كل هذا مما جاء من اقتراحات تكون ديناميات التي تساعد على خلق تغيير ولو بطيء في العقلية المغربية، هي التي ستسمح بالحضور حتى التكوين. لأنه زرت عدد كثير من الدول العربية باستثناء تونس تتحس بأن هناك حضورا قويا للمرأة في المؤسسات، في الخطاب، في اليومي، حتى في العائلة، في كل شيء. المغرب يأتي ربما بعد تونس، ولكن بالمقارنة فيما يجري في العالم العربي المغرب شيء متقدم على مستوى عدد من الطروحات. أنا أقوله هو أنه لا يجب أن نقرأ سؤال المرأة سؤالا سياسيا، أن نقرأه ثقافي، وعندما يطرح ثقافي هناك آليات التي تخترق أفقيا الأحزاب والمجتمع المدني والمدرسة وأشياء أخرى ربما قد تساعد على تغيير هذه العقلية. أيضا بالنسبة للطروحات ربما قد باش نعطيكم نموذج ديال التقدم، هو أنه بالفعل هذه الثنائية ماشي وليدة اليوم. ما جاء فيما يخص
البرامج المدرسية وسياسة الراحل حسن الثاني في الستينات والسبعينات. هذه الأشياء هي وليدة داخل المجتمع، قد تظهر في فترات معينة، قد تأخذ طابع أو كساء سياسي، ولكن في بعض الأحيان قد تنخفض أو تختلط مع أوراق أخرى. 1961 كان هناك مؤتمر تاسيس الاتحاد الوطني لطلبة المغرب، وكانت هناك ندوة على التعليم. التعليم كان من الأشياء الحاضرة في تاريخ المغرب، كل 4 سنوات 5 سنوات كاين ندوة، ونفس تقريبا ما يطرح في العمق ما زال يطرح إلى من هذا، بمعنى أن المجتمع المغربي ما زال يبحث عن نفسه. في هذا المؤتمر، في هذه الندوة، من ضمن مذكرات قدمتها اللجنة التنفيذية الوزير آنذاك اللي كان هو العباس، أنه ضد مذكرة أخرى جاءت من عند رابطة علماء المغرب التي ترفض رفضا باتا أن تدرس الطفلة المغربية. صور 1961 رابطة علماء المغرب ترفض أن البنت تدخل المدرسة